قالت لكم ماماتي حياد وخاصهم يكونوا رقاقين، قالت لك تيتنفخوا، غادي تقرص فيهم وتعاود ولا بركة. لا قالت لك خاصهم يكونوا رقاقين لان غادي تدخلهم، حيت باقيين غادي يخمروا وتيطلعوا منين تيكونوا تيطيبوا، منين تيخمروا تيطلعوا، منين تيطيبوا تيطلعوا، فخاصها ديرهم رقاقين بزاف باش يجيو مقرمشين كثر. المهم بالنسبة للناس اللي عزيزين عليهم هاد المسمنات هادو ديال الفران يجيو مقرمشين، فخاصهم يقرصوهم مزيان مزيان باش ما يجيوش مهبرين كثر من مقرمشين. ايوا صافي. واللي تيبغي هكا هاد المسمنات يجيو محمرين مزيان ومقرمشين مزيان، ففي الاخر تناخذ شوية ديال الزيت في المقله اللي طيبنا فيها، وتنديروا فيها شوية ديال التحميره ونسخنوهم باش تولي عندنا ديك الزيت حمراء، وبها تندهنوا هاد المسمنات باش ياخذوا ديك اللون هكا احمر بالزويته، وفي نفس الوقت ملي تيطيبوا دغيا تياخذوا ديك اللون وتيتقرمشوا. المهم هادي astuce دابا ديروها في المسمنات هكا تيكونوا في اي مسمنات هكا معمرين، ماشي بالضرورة هادو ديال الشحمه. وها هما المسمنات ديالنا. من داكشي هادشي اللي كاين. احبتي المهم اللي مشات شافت الفيديو تخلي like وتخلي لي تعليق زوين بحالها. غير نسالي ان شاء الله من هاد الحريره هادي نكملها ونمشي نلحق عليكم تما، نشوف les commentaires اللي خليتو ليا ونجاوب الا كاين شي سؤال ولا شي حاجة نجاوبكم. المهم تقولي هاد الحريره مالها، واش ما فيها لا كرافس لا قزبر لا معدنوس، دا فيها والله حتى فيها كلشي، غير انا طحنتهم مزيان مزيان ديك الطحانه، عرفتوها الطحانه نيت اللي طحنت بها في الخضرة نيت في هاد الكباب، وجاو وطحنوا رقاقين بزاف بزاف بزاف، نتوما شفتوا. ايوا معليش، المهم راه المذاق كاين، الريحة ديالو ما راه كاينه بعدا.